السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين الكرام، مرحبا بكم في قناة زراعة وأفكار مشتركة. اليوم بغيت نهضر لكم على كيفاش نتعاملوا مع الشجرة ديال الدالية في التسميد، النظام ديال التسميد والسقا. واللي يتفرج في الفيديوهات ديالي يدير لي مشاركة ويتابعني في القناة، الله يرحم الوالدين، لأن ما خسرتي والو، أنا تنعطي معلومات مفيدة ما فيها باس الا درتي ليا متابعة ومشاركة وتبرك على داك الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد بإذن الله. إذا نبداو على بركة الله في المعاملة ديال كيفاش غادي نديرو التسميد وفاش من الفترة ديال التسميد بإذن الله. أولا ملي كنزبرو الدارية ديالنا إن شاء الله خصنا نعطيوها الغبار اللي هو الغبار ديال الكسيبة، غبار عضوية. نعطيوها الغبار على حسب واحد 4 البارات للشجرة ولا 2، المهم تعطيها الغبار. تعطيها الغبار داكشي على حسب الاستطاعة ديال بنادم، واش عندو الغبار ولا ما عندوش ولا غيشري. المهم ضروري من الغبار العضوي. و تنعطيو للشجر ديالنا واحد 250 غرام ولا 200 غرام ديال الغبار ديال لانغري اللي هو 10-30-10. الطريقه ديال لانغري ماشي غتجيو تشتو على الشجره، لا خطا ديك الطريقه. غادي نجيو اسيدي نجيب واحد القادومه، عندنا الكوتور هنايا، هذا هو الكوتور اللي تيسقي. غادي نحفروا الحفره تحتو، واحد الحفره تحتو، القادومه صغيره. غنديروا هذيك 250 غرام ديال لانغري وغنحاولوا نخلطوها مع التراب مزيان ونرجعوها نغطيوها. مديرهاش بوحدها حفنه هكا مجموعه، غتخلطها اسيدي مع التراب ديالك وترجعها في الحفره. الا عندي كوتور واحد غندير فيه، الا عندي 2 مثلا انا داير 2 للداليه، عندي واحد منا غنقسم ديك الكميه، غندير 125 غرام هنا و125 غرام هنا، ونفس العمليه. واضح اخواني؟ ومع السخاء ملي نديرو هاد العمليه غنبداو السخاء قبل ما تخرج لنا الداليه. قبل ما تخرج الداليه يبدا العود يخرج، تبقى واحد الفتره قليله باش يخرج العود، تبقى واحد 20 يوم ولا غنبدا خدام على الشجر ديالي بالسقا ولا نقري ونبدا في الماكله هكا، باش الشجره ديالنا ملي كتخرج كتلقى المواد حداها، لانغري حداها، الغبار حداها، الماكله حداها، يعني الشجره تتخرج مفورسيه. هذه اول حاجه. غادي الاخوان ديالي ملي الداليه غتجي باش تخرج، غندوزو واحد اسيد سلفيريك، واحد 5 يطرو في القطار، 5 يطرو في القطار اسيد سلفيريك. اسيد سلفيريك غندوزو الاسيد سلفيريك، من بعد غنبداو خدامين بالماب والملحه. هادشي راه قبل ما تخرج لنا الداليه، من غتبقى واحد 20 يوم 15 يوم للداليه غنبداو خدامين على هادشي باذن الله، باش الشجره هكا من تتفيق تلقى جميع المواد حداها اللي طلبتها تلقاها موجوده. ماشي نخلي الشجره ديالي حتى تخرج عند انا نوكل
لا خصني نوكل نخدم عليها قبل ما تخرج باش تلقى كلشي موجود حداها. تنبقاو خدامين اسيدي بالماب والملحه. الماب والملحه 5 كيلو في القطار، 5 كيلو ملحه 5 كيلو ماب. 5 كيلو ملحه 5 كيلو ماب تنبقاو خدامين عليها هاكا. نبقاو خدامين بها كل مره في السيمانه نعطيوها 5 كيلو ديال الملحه و5 كيلو ديال الماب في كل اسبوع. تنبقاو خدامين هاكا حتى تخرج لنا النواره. بعد ما غتخرج النواره غنحبسو الملحه، حيت الملحه ماشي مزيانه للنواره. نحبسو الملحه عند من يظهر التزهير ديال النب غنحبسو الملحه. غادي نعطيو الاسبوع اللي تابعو، غادي نعطيو دابا هاد الاسبوع حبسنا الملحه والماب. الاسبوع الجاي ان شاء الله غادي نعطيو الغبار ديال الماء ونزيدو نعطيو نيترات كالسيوم وخمسة 5 كيلو في القطار. كيفاش غنتعامل مع هاد الماكله؟ الغبار ديال الماء غادي نصيفطو مثلا في هاد النهار ديال اليوم، والكالسيوم غادي نصيفطو غدا او بعد غدا. المهم ما يدوزوش في نفس النهار وما يدوزوش ما يتخلطوش، كل عنصر يمشي بوحدو. مفهومه اخواني؟ كل عنصر يمشي بوحدو. الا درت اليوم غبار ديال الماء غدا او بعد غدا، من الاحسن نديرو اليوم الغبار ديال الماء ونصبرو نهار ما نديروش ونهار الثاني نديرو الكالسيوم. هكا باش نخدم انايا. من بعدها ان شاء الله الاسبوع اللي تابعو غادي نخدمو بالماب والمغنيسيوم. 5 كيلو في القطار الماب والمغنيسيوم. ومن الاحسن كل عنصر يمشي بوحدو. احنا عندنا اسبوع غنفرقوا هذاك النهارات ديال الماكله. نهار غنصيفط الماب ونهار غادي نصيفط المغنيسيوم. 5 كيلو في القطار. ومن بعدها ان شاء الله ملي غادي تبان ليا الداليه ديالي ساس منوره بان ليا الحب. وواحد النقطه مهمه، في وقت النواره نقصوا للداليه شويه ديال الماء، ماشي نحيدوه ليها في مره ولكن نقصوه شويه. علاش غنقصوا ليها شويه ديال الماء؟ باش تطيح النواره ما تيشدش العنب بزاف. الا شد لينا العنب بزاف تيبقى العنقود مزير بزاف بحال هاد الشكل، تيبقى فيه دوك الحبيبات الصغار وكيتزير. الا عطشنا شويه تيسوس العنقود، تيجي العنقود مفجج، تيجي العنب غليظ. مفهوم الاخوان؟ ومن بعد ان شاء الله من اللي غادي يتسوس النواره غادي نديرو البوتاسيوم والكالسيوم. البوتاس والكالسيوم 5 كيلو في القطار، 5 كيلو في الهكتار. من بعدها عاوتاني بالاسبوع اخر غادي نعطيو غبار الماء والماب. 5 كيلو في القطار غنمشيو معاه بغبار الماء والماب. عاود من بعدها ان شاء الله واحد الاسبوعين غنعطيو هاد الغبار ديال الماء والكالسيوم. والاسبوع الثالث اللي تابعو ملي غادي يبدا العنب ان شاء الله يبدا يبان لنا شي غلاط غادي نعطيو غبار الماء واحد 3 كيلو في واحد 3 يطرو في القطار. والحديد تا هو 3 كيلو في القطار. هو كل عنصر نصيفوه بوحدو. من الاحسن من الافضل كل عنصر في الماكله تصيفطوه بوحدو. مفهوم الاخوان؟
ومن بعد غنخدمو بنيترات بوتاسيوم ونيترات كالسيوم بالبوتاسيوم ونيترات كالسيوم الى النهايه ان شاء الله باذن الله. في المره الجايه ان شاء الله نهضروا على الادويه باذن الله، كيفاش غادي نرشو، شنو غادي كيفاش نتعاملوا مع الداليه ان شاء الله. وتنتمنى من الاخوان اللي شاف الفيديوهات ديالي يدعمني شويه، يدعم لي القناه ديالي شويه بالبارطاج وبالمشاركات، وشكرا وتحياتي لكم.